الو الو. هلا شهودة. هلا قلبي. هلا يا روحي، شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ تسلم قلبك، الحمد لله. تحياتي لك سامر. تحياتي لك، هم زين تذكرتيني، عبالي بس شفتي شهودة ما شفتيني. لا اشوفك من ذكرتك. منورين منورين حياتي. منو وياي؟ وياك ام حوراء. ام حوراء. هالمرة تنطيني جائزة لان ما يطلع من القرعة. انت فزتي لي شي مرة؟ دخل اسمها بالقرعة. دخلتي بالقرعة، يلا يلا ان شاء الله تجاوبين تفوزين بجائزة مقدمة من المركز. okay. يلا نشوف الصورة اللي طالعت لنا، تشوفينها على الشاشة؟ اي okay، بعدين ما طالعة. شفتيها ام حوراء؟ سهلة ترى كلش. اي ماكو. هو فيلم كرتون. ام حوراء هذا فيلم كرتون، اريد نعرف. نعم؟ سبونج بوب. okay هو سبونج بوب، هذا الشخصية شنو معنى، يعني شنو هي هاي الشخصية؟ هي شخصية أكيد بالبحر. لا لا لا، شنو هي؟ okay هي شخصية بالبحر، هو الفيلم كرتون كله بالبحر، لكن هذه الشخصية الكرتونية شنو هي؟ يعني مو اكو سمك واكو محار واكو اخطبوط واكو، هاي شنو؟ لا لا هو مبين، يعني مبين. اكو اشياء مرات اكو هو هذا الشيء اكو طبيعي واكو صناعي، فهذا الشيء هو طبيعي بالبحر موجود، والصناعي احنا ننام عليه، يعني نستخدمه بالمفروشات. ننام عليه، نغسل بيه. اسفنج. احسنتي احسنتي يا ام حوراء، الف مبروك اسفنج. دخلتي فزتي ويانا، انت ما تريدين قرعه، فزتي ويانا بجائزة مقدمه من مركز شبعات. الف مبروك لك يا ام حوراء. القناة وتستلميها.